هبط عليه الهبطه الاولى في حنكو، هبط عليه الضربة الثانية في حنكو وضربو بكار ديك الشفراوه بحال هكا، بدا تيدير ليها، عرفتي كيردو مسكين ديك الدري، كلاها مزيان كلاها مزيان. السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان اموركم؟ وهذاك المهم بغيت نعاود لكم واحد القصة ديال واحد الشمكار اللي منو ما كان هذاك، نسميه شمكار انا، واخا ما كان دوك صحاب البلية وصحاب هذا ما كنسميهمش انا بالشماكريه، ولكن هذاك ماشي شمكار، هذاك فات الشمكير اللي هذاك علاش معدي وما تيسواش وزيد تعدى على ولاد الناس، على الدراوش. ما يقدرش يمشي عند دوك اللي عافطين على ريبي، ما يقدرش يدور بهم حيت عارفهم هذوك غيقادوه. البارح كنت كنهضر انا وواحد الدري مورا الفطور، كنت كنهضر انا وياه بحال هكا في الواتساب، هو يجبدوا ليا، قال عرفتي فلان؟ قلت لي مالو؟ يا ودي راه واقع عليه واقع عليه واقع عليه. قلت لي سرو سرو، الله يهديه. علاش؟ كان مؤدي، كان مؤدي بزاف لواحد الدرجة ما كتصورش. المهم هذا السيد هذا غنسميوه محمد، هذا اسمه الصعار ديالو، ما نسميش، ولد جديده، ولد حي القلعه، راه كاع مخسر كاع، راني ولد جديدة غيعرفوا، ولد القلعة غيعرفوا. وهاد الدري هذا يطرى لي مع المشكل ولد دربهم. تصوروا معايا ولد دربكم اصاحبي وتنوض دير ليه بحال هكاك. وداك الدري زوين مسكين، ماشي شي واحد ديال مع هو كله مخسر معقدين، وداك التخاصر خاصو يشوف تا هو كلشي مخسر وربي كبير. واحد النهار السي محمد هذا مقرقاب مع راسو، سكران مرون الدعاوي في البلية، جاي طالع واحد الدري مسكين كان سميتو، جاي طالع مسكين من المرسى، كان تيهبط للمرسى بحال هكاك مع ديك 11 ديال الليل، تمشي تضرب دواره تما، تجي تشوف ال plan كيفاش داير وكذا وكذا وهادي وهادي. وكان واحد الدري دريويش، ماشي شي واحد زعما ديال، كان دريويش، كان دري نقي، ماشي شي واحد اللي جاي طالع. والمشكلة تيسكن في الدرب ديال هاد محمد هذا، جاي طالع ما عليه ما به، الاخر مريح قاد الرويد ويقول لي عطيني شي كار. الاخر شو هو كان يتكيف، الاخر قال لي والله ما عندي اخويا. قال لي عطيني الشمي دريان نجيب الرواس. قال لي والله ما عندي. قال لي لقيتيني هابط المرسى انا سميتو ربي اللي مطالع وهذا وهذا، وانت خاسر على راسك ما عرفت شنو هو. في الاخر كتشقر في الكوار، واش من رجوله عند بنادم؟ انا ما نرضاش نقول بنادم عطيني كار، وانا واخا نكون مقطوع ولا ما كنتش انا غيكون عندي كارو هي وغيكونوا عندي المسائل ديالي اللي غيقدوني وهذا. علاش غنمشي نوض نتلاح على الشراب انا كاع؟ اش داني لي الشراب ديال الدل، السكرة ديال الدل ديالي؟ ناض ليه تشنق عليه، قال لي لا والو غتعطيني. الاخر قال لي والله ما بدا يقلب ليه في جيبو. اقول دربهم هذا زعما 11 درويش، ما كون كان جاي شي واحد تا هو مصمك ما يقدش يدورني، ما يقول لي عفين عشيري فين هاني يا خويا الرجوله، بنادم كاموني شديتيه. بدا الاخر مسكين تيقول ليه لا ما كدير معايا بحال هكا، مضفر واي ويهبط عليه الهبطه الاولى في حنكو، هبط عليه الضربة الثانية في حنكو ويضربو بكابال. يلا شوف هاد الفانيد هذا وهاد البلية وهاد الزبل هذا فين توصل. ضربو بكابال بحال هكا ويهبط ليه، حط الكبير كبير حطهم ليه على صدرو، وشد شفراوه بحال هكا، بدا تيدير ليه، عرفتي كيردو مسكين هذاك الدري، ردو حالته وردو حالته باش كملها وجملها. ناض هزو بحال هكذا، هزو ويخشيه في البركاصه. تصور معاه، والاخر دريويش ما عنده لا مع الزعل ما والو، واخا الاخر شو عامر شويه، ولكن واخا عامر ديك العموريه ديالو ما واكله ليه والو، ما عنده لا مع مضاربة لا والو، حيت اصلا هذيك المضاربة وداك الشيء ما بقاتش بالصحة ولا بقاتش بهذيك المضاربه، راه كتبقى في النفس ديال بنادم. يقدر بنادم ما عرف قداش يكون يرول لك درب. لاحو في البركاصه ويسد عليه البركاصه، والو ما رحموش، ويدفع به البركاصه بحال هكا، دار ليه داكشي ديال المرض، دار ليه داكشي ديال المرض، الله يسد ديال المرض. دفع به البركاصه بحال هكا مسكين الدري، شاف بحال هكاك الاخر زاد بحالو نيبار صافي تم غادي، الاخر ما على بالوش. نعم الروبو ديال الدرب هذاك زعما. شاف الاخر جات l'ambulance، عيطوا ليه الدراري على l'ambulance، زاد هزاتو مسكين الدري. الاخر تشكاو عليه في هذاك الليل، جاو البوليس نوضوا ليه حيحه، ما يزقلوش البوليس والو، دار هذيك الكارثة بحال هكاك. البوليس راك عارفين ديال البلاد عندنا حنا، دير كارثة بحال هذيك ما يعطلوكش في البلاصة، يديوك دوه صافي. من موراها تلاقيت معاه انايا في الحبس، تلاقيت معاه في الحبس. السيد كان ابتدائية شوية وما يطلعوا جنايات، داروا لي عدم اختصاص المحكمه، ولا القضية جناية، دخلوا ليه السرقة والنوبه ولا كانوا دايرين لها الضرب والجرح. الدري ملي فاق من القلبه عاود للبوليس شنو كاين، عاودوا داروا لي عاوتاني اعاده النظر في الملف، القاضي ديال المحكمة دار لي عدم اختصاص، طلعوه جنايات. ما علينا، طلع الجنايات، بقى السيد غادي يجي. شي 8 شهور هو تيطلع، تيأجلوا القاضي عاوتاني بشهرين، شهر ونص، يعاود يرجع. مع واحد الوقيته في الجديدة كنتي كتطلع كتبقى مسخسخ، ما كانوش يشدوك باش جاي باش كدور بحال دابا. دابا وليتي باش جاي باش كدور، ما كاينش، تبقى غامل ليهم في الحبس. انت كتجي دابا كتحكم، كدوز السيناف بوك transfert واد زم ولا واد لا ولا بول البرقي ولا، المهم تودروك صافي. بقى مسكين طالع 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 طالع، والاخر طالع معاه، الاخر تا هو طالع معاه، الاخر تا هو جايب ضرابي بحال هكا. كل مرة تهضر في المحكمة تعاود عاوتاني ياجلوه. السيد اش داير هاد محمد هذا؟ في وسط الحبس ولا الصلاة صافي، وتطلب ربي، يا ربي هادي والتوبه، يا ربي هادي والتوبه، يا ربي هادي. ولا يصلي السيد صافي. قلنا حنايا نيطرا بصح، قلنا صافي راه السيد نيطرا، تفرح ليه بحال هكا. يعني الانسان واخا كان مجرم وكان معدي وكان هادي تاب المولاه، ما كاين باس، ماشي نحقدو عليه، بالعكس يولي عزيز علينا بحال هكاك. صافي عرف الغلط ديالو هادي وهادي، يصلي يصلي، سبحان الله العظيم، ربي استجب ليه الدعوات ديالو وبغى يكتشفو. نتوما عارفين ربي راه تيبغي يكتشفك في بزاف د الحوايج وتيجربك في بزاف د الحوايج، يشوفك واش نيت نتايا هذيك التوبة اللي كتوب ليه، واش نيت بصح نيت ولا غير على قبل المحكمه. حيت كاين واحد النوع تبقى يصلي وسط الحبس باش في المحكمة يديروا معاه المزيان، وبدا يطلب ربي وهادي، ربي تيعاونك، ولكن تيشوفك شنو غدير من بعد من غادي يعاونك. هذا سبحان الله العظيم طلع عند القاضي، الاخر هو مشاو دارهم تيطلبوه وهذا وهذا، دار ليه التنازل، طلع عند القاضي عطاه 8 شهور. لقى راسو ضارب هذيك 8 شهور وضاربها بشي 8 شهور وبشي ايامات. صافي نهار جا من المحكمه، نهار خرج بحالاتو. تصور معايا غتكون في الجنايات، مشكل الجنايه، مشيتي للمحكمه، جيتي غتخرج بحالاتك، يعني راه كتحس بواحد بحال كترجع فيك الروح عاوتاني من الاول. يعني فهمتي، نقول لكم انا هادشي مجربو. خرج بحالاتو السيد، ما خرج، تصوروا معايا، خرج وخرج في رمضان، خرج في رمضان، بدا عطى الفاني قرعوا به ورا الفطور. إيه، مشي اسيدي يا ربي تسمح ليا ويا ربي داك تايب ليك، يا ربي صافي كلشي تقاد. ولا عطى الفاني ورا الفطور، كلشي عارفو مقرقب في رمضان، كلشي عارفو هادي. عاد فاش مازال تصار زعما راني درت لهاداك هادي، زعما نتوما عارفين بنادم تيدير شي حاجة تيخرج شي داير ديك اللعيبه، زعما راني درت الفلان بحال هكا، زعما شي واحد اخر تا هو كدا هادي هادي. مع بنادم تا هو، بنادم تا هو واكل ازرو تتخلع. دابا هذاك مارك كاع ما يخلعني انا، كاع ما نتخلع منه، عشان انا عارف بنادم، انا كنعرف ليه التراث ديالو باش هو تيفكر وكيفاش تيفكر وكيفاش يدير ويتحط في شي موقف اللي خصو احسن منه تبان في هذيك اللحظه. نقول لكم شي حاجة حاضر ليهم انا، ما علينا. جاي داك الدري تا هو، واحد الدري بموطور، تلاقى هو وياه. هادشي فاش خرج في رمضان، قال له ودي غنطلعوا البلاصة فلان فلانيه، غنجيبوا الفانيد وهادي وهادي وغنجي. الاخر تا هو مشي من العاكزين، قال لي يلا. مشاو خداو الفانيد، تقرقبوا تما بنهار. تصوروا معايا خوت، تقرقبوا بنهار. عاد تمو جايين في الطريق بحال هكا، واقعين واحد الكاميو. كيفاش داروا معاه الله اعلم، كيفاش طرات الكسيده، حيت حنا ما حاضرينش في الكسيده. المهم الدري اللي كان صايب من الموتور الله يرحمه، وهاد محمد اللي كان عاود لي دار هاد المشكلة هادي، كلاها مزيان، كلاها مزيان، كلاها مزيان كاع، تفصل. l'ambulance داوهم علينا الى اخره. الاخر مسكين راه في مستودع الاموات، راه صافي يجيو والديه يخرجوه باش غيديو يدفنوه. الاخر راه بقى في السبيطار كله خارج كابليات ولا نطيرات من رجليه الحديد. واحد العذاب دوز، واحد العذاب دوز. كيفاش داير وخرج من السبيطار ولا صافي ما بقاش يولي يجي دري صغير دابا يمشي يشلع فيها التمرميق صافي، حيت المعدي اخرته بحال هكا، اخرته كتكون ديما النهاية ديالو صافي. ربي ضروري تيخليك عبره للناس باش يوريهم بان اي واحد تكون معدي هذه هي الاخيرة ديالو. ما وقفاتش هنا، بقى بحال هكا منك ولا السيد تمشي بواحد العكاز هادي هادي هادي، واخا هكاك وباقا فيه هذيك الاولى ديال العياقه، يريح في الدرب بحال هكا وحاط الشرا ودير رجليها القصبان ديال الحديد خارجين ليه من رجليه. ما جاي غير واحد خينا، ما عرفتش علاش تناقروا وياه، مني منك مني منك. الاخر ضارب جنويه تحت من البلاصة فين بارك هذاك الصندوق اللي مريح ليه، ما جبدو يدير ليه بحال هكا ولا مطير ليه عصبه من يدو، ولاو شادينو عاوتاني. عرفتي شحال عطاو؟ عطاو 10 سنين، راه باقي تيجبد فيها لحد الان. عطاو 10 سنين، داروا معاه المزيان في الاستئناف، حيدوا ليه 5 سنين، بقات ليه 5. تيعاود لي الدري البارح، قال لي عرفتي حياته عذاب. فاش كان دخل قال لي تعفن لي هذاك الضرب، يعني ربي يعني داكشي التعدو بدا يخرج فيه، ديك التعدو اللي كان تيدير الناس. شوف دابا كي غيخرج عاوتاني، شنو كي غيولي بنادم تيكبر في l'âge تيكبر. باش تعرفوا الخوت اللي بغيت نقول لكم هادشي كامل، وهاد القصة اللي عاودت لكم قسما بالله وانا صايم دابا، انا ما عمرني درت شي فيديو انايا بنهار. والله خوت قصة حقيقية اللي كنعاود لكم، واللي ولد جديدة راه غيعرفني على من كندوي، على داك فلان اللي كندوي عليه راه غيعرفني على من كندوي، وغيعرف هادشي اللي كنت كنعاود فيه راه بصح. داكشي اللي كنبغي نقول لكم راه اي واحد تيكون معدي الاخرة ديالو راه ما كتكونش مزيانه هي هذيك، بالخصوص زايد مكملة ومجمله، شاحط رمضان ومقرقب في رمضان والناس يشوفوا فيه. كيفاش ربي بغيتي ما غيلاقيكش مع شي مصيبه؟ كيفاش ربي ما غيلاقيكش مع مصيبه؟ ضروري ما غيلاقيك مع مصيبه. انت الناس يشوفوا فيك سكران وتيشوفوا فيك، يا ربي تسمح لي، تشوفوا فيك مقرقاب وتشوفوا فيك في رمضان، ضروري ما غتلاقى مع كارثة باش تبقى عبره، باش ربي، حيت ربي ما يخليكش. والله الخوت هادشي اللي بغيت نقول لكم، يعني اي واحد تتعدى راه كونوا على اليقين، كونوا على اليقين بان واحد النهار غتشوفوه، غتبقاو تشوفوه تقولوا ها فين هي هذيك العياقه، فين هي ديك الصحه، فين الدنيا. راه ما بغاتش بحال هكا. بنادم الا كان راجل يكون راجل في شي حوايج اخرين، يكون راجل، يكون حنين مع الناس، يكون تيبغي يدير الخير، يكون تبقاو فيه الناس، ماشي تنوض تعدى عليهم. ايوا المهم الخوت، انا بغيت نعاود لكم هاد القصه، هضره جابتها هضره انا والدري البارح، قلت الله تنبارطاجيها مع الخوت. المهم هادشي اللي كاين، تنتلاقاو في شي فيديو اخر.